الكام او اللقب الكام ليك مع النادي الاهلي؟ اعتقد السنه دي 5 بطولات، يمكن دي واحده من الخمسه الدوري المصري. فانا بشكر كل اللعيبه على الاداء ده طول السنه، واعتقد ان اللعيبه تستاهل بعد المجهود ده. تخيلت انكم ممكن السيزون ده تحققوا كل البطولات الممكنه طبعا فيما عدا كاس العالم للانديه؟ اكيد احنا بنطمح، بس مش متخيلين طبعا. احنا بنطمح، بنحاول نعمل اللي علينا. زي ما قلت لك احنا ربنا بيكافئ في الاخر، اللي بيدي وبيتعب ربنا بيكافئه. الحمد لله ربنا ادانا على قد تعبنا. اعتقد احنا طلعنا كل حاجه السنه دي، فده المقابل يعني. الحاج جنبك اهو منورنا، تقول له ايه؟ وقول كل جمهور الاهلي والاداره واللعيبه اللي امتعونا طول السنه، ولسه بقى اللي عايزينه كاس العالم للانديه ان شاء الله. ايه النصيحه اللي دايما بتقولها له؟ دايما على طول تفكره بحاجه معينه؟ دايما بقول له خليك هادي وحب زمايلك وحب النادي يعني، واعمل كل اللي تقدر عليه. خلي بالك هو عشان لعيب حريف، فدايما الحريف بيبقى بيحب الكوره دايما تبقى معاه. صحيح، هو الناس بتاخدها بشيء من الانانيه شويه، الا ان ده بيبقى مسموح في الكوره يعني، بيبقى مطلوب في الكوره في بعض الاوقات يعني. ومعلش ان شاء الله شويه شويه تقل شويه. بالنسبه لك من يوم ما جه الاهلي ايه اصعب اللحظات اللي عشتها او بتبقى دايما مشدود؟ يعني ماتش الوداد مثلا. كل ماتش واقف على بطوله او واقف عليه بطوله بيبقى مهم بالنسبه لنا، وبنبقى على اعصابنا. حتى لو ماتش بسيط بنبقى كلنا عايزين مكسب حتى لو الماتش. أنا سعيد أن أرى الجماهير في غاية السعادة، وأعتقد أننا حققنا هذا اللقب، ولي بالنسبة لي الخامس، وأنا سعيد. هل نعطي هنا كل الثقة للاعب واحد أم لبيرسيتاو أم المدير الفني؟ أنا لا أعطي لنفسي هذا، لأنه كان موسم صعب جدا، عديد كثير من المباريات، نجاحات كثيرة، ولكن هذه الأشياء تذهب جميع هذا النصر إلى كل لاعبي الفريق وإلى الطاقم الطبي الذي ساعدني على التعافي سريعا من الإصابة. وأنا سعيد أن أرى كل هذه الجماهير في غاية السعادة. موسم رائع. هل نعتبر أن حسين الشحات أم تاو هما نجمي هذا الموسم؟ لا، أنا أعطي كل هذه النجاحات إلى زملائي وإلى كل اللاعبين الذين أدوا موسما رائعا، كلهم عظماء. شحات كان أكثر من رائع، كهربا أيضا كان رائع. يعني سعادة لا أتخيلها طبعا بترحيب الجمهور ليا النهارده. بشكرهم جدا، ويعني بتمنى ان هم دايما يفتكروني بالخير كده، والحمد لله يعني انا ما قصرتش واجتهدت لغايه اخر وقت الحمد لله. لكن القدر يعني مقدم لي حاجه تانية، فالحمم لله على كل حال، وان شاء الله الخطوه اللي جايه تبقى كويسه بالنسبه لي. حاجه ايمن اشرف حاسس ان هو ما حققهاش كان نفسه يحققها مع النادي الاهلي؟ انا حققت كل حاجه مع النادي الاهلي، كل البطولات تقريبا، كان فاضل بس كاس العالم للانديه، فكنت اتمنى ان انا احققه. طبعا هي حاجه صعبه، لكن مع الاهلي ما فيش مستحيل يعني. لكن بتمنى طبعا يعني هي دي البطوله تقريبا الوحيده اللي ما حققتهاش مع النادي الاهلي، لكن اتمنى زمايلي يحققوها الفترات اللي جايه يعني. عايز اخش معاك في اسباب الرحيل، والكلام ده مش توقيته، لكن الخطوه اللي جايه بتطمح لايه فيها ان شاء الله؟ لا طبعا يعني نادي البنك الاهلي انا اسالك عادي السبب اللي انت تمشي من الاهلي؟ لا يعني بص، هو يعني ما فيش سبب، هو العقد خلص والنادي كان مرحب في التجديد وكان في ترحيب، لكن انا طبعا فكره اللعب بالنسبه لي مهمه جدا طبعا. كنت لازم اخد خطوه ان انا العب، فاخترت النادي البنك الاهلي اللي هو اشرف صراحه. اللي هو اشرف نصار يعني حاجه ما شاء الله جميله جدا، قعدت معاه. نادي البنك الاهلي نادي كبير ومولود كبير يعني، فالطموح بالنسبه لي معاهم، هم الناس طموحه جدا ان هم السنه اللي جايه يعملوا حاجه كويسه ويوصلوا مربع عشان السنه اللي بعدها يلعبوا افريقيا، وانا طموحي الشخصي ان شاء الله نرجع منتخب مصر. وبعد ما سمعنا يا جماعه تعليق احمد عبد القادر على فوز بالتتويج بالدوري، وكان بيستعرض انه خد بطولات كتير في الفتره اللي هو الصغيره اللي هو تواجد فيها في النادي الاهلي، وسمعنا ايمن اشرف اسباب رحيله. واول مره اشوف يا جماعه بيرسيتاو وهو بيضحك، والله اول مره اشوفه وهو بيضحك. مبروك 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 الدوري، وان شاء الله السنه الجايه تكون احسن من السنه دي باذن الله. وما تنسوش يا جماعه اللايك والاشتراك.